السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم ويحمينا. كيفكم؟ اجاني هالفيديو الرائع من الدكتورة وداد. هاي دكتورة أطفال بالصبح وشيف عالمي بالطبخ والنفخ بالمساء. الدكتورة وداد حبت تشاركنا بفرحتنا بالعيد وتعلمنا كعك العيد، فهلا حتشوفوا الشطارة والفن بعمل كعك العيد. يلا تفضل يا دكتورة وداد. صباح الخير. هذا الفيديو هدية مني لأخي وصديقي العزيز أبو مالك، أجدع دكتور صدرية وألطف طباخ. كان عم يتحفنا كل الوقت هو بفيديوهاته الحلوة والمفيدة، فقلت هلأ أنا لازم أعمل له شي شغلة خاصة سبيشال فور أبو مالك. هاي كعك العيد طلبها مني هو، وإن شاء الله أكون على قد المسؤولية. هلأ معي أنا عادة ما بتقيد بمقادير، بس رح أعمل جهدي أبو مالك كرمالك. معي كيلو طحين و200 جرام زبدة، يعني تقريبا إصبعين من أصابع الزبدة يلي عنا ياهن. ومعي كاسة ونص سكر، والمحلف هو الأساسي، هو البهارات الأساسية بهالعجنة كلها، هي اللي بدها تعطيها الريحة الطيبة للكعك والطعمة الطيبة. فهو عبارة عن حبوب بهذا الشكل، بس أنا طحنتهم. بفضل إني أطحنهم تازة لحتى يضلوا يعطوا النكهة المضبوطة. وينسون كمان، اليانسون كلكم تعرفوه، بس أنا كمان هلأ طحنته تازة. والخميرة هي عبارة عن خميرة حبوب يلي عندي، فحطيتها بمي فاترة مع معلقة سكر وغطيتها شوي منشان تبلش تفتح الخميرة وتبلش تتفاعل. طبعا الحليب حسب العجنة، يعني نحن عم نعجن بيقدر الواحد يقدر إذا كان إنف ولا لا، بس أنا ما بعرف قديش تماما بالضبط رح يطلع لنا، فبنشوف. فأنا بجيب عادة حليب الأورجانيك هيك بفضله، لأنه خصوصي اللي عنده أطفال يعني بناقص هرمونات تفوت على جسمهم، فإذا كان متوفر ماشي الحال. الطحين هو عبارة عن الأول بيربس، ولا يعني للطحين تبع كافة الاستعمالات. أنا عادة بخلطه نص طحين أبيض نص أسمر، والأبيض بجيبه ان بليتش لأنه بيضل أفضل. أي شيء بيعملوه بليتش مواد ما منيحة. أوكي، فهلأ رح نبلش. رح أحط المواد الجافة بالأول، أخلطها مع بعضها. فهي معلقة كبيرة ينسون، وهي المحلب معلقة كبيرة محلب. وأنا عادة بزعبر بالمحلب، بزيد أكتر شوي لأني بحب طعمته، بس بيقولوا لا تزيدوا كتير مشان ما يمرمر، فيعني معلقة مبحبحة. وبعدين السكر، كاسة ونص سكر لكيلو طحين. هلا نخلطهم مع بعضهم لحتى يتوزعوا بطريقة متجانسة. إذا كان في سكر كدرات هيك يفرط تحت إيدنا، ما يضل مجمع بمحل واحد. ماشي. هلأ بنحط الزبدة أنا طلعتها قبل بوقت شوي مشان ما تكون جامدة كتير، لحتى تطوعني بالعجن. حاول افركهم كلهم بحيث انه كلياتهم ينخلطوا مع الزبدة. بصير الطحين يفرط هيك مع الزبدة تحت ايديك او ايديك. ماشي. ممكن استعمال المكنة، بس أنا بحب أعملها بإيدي لحتى
أتحكم بالمقادير مثل ما بدي أولاً، لأنه مثل ما قلت لكم أنا ما بستعمل مقادير. وهلا جوزي رح يتشكرك كتير أبو مالك، لأنه أنا عادة بزعبط بالمقادير، بقلل زبدة شوي، بقلل سكر شوي، على أساس يعني go healthy. بس طبعاً أطيب إذا انعملت بالمقادير المضبوطة. أوكي، هلا تقريباً عملت good job، ماشي الحال يعني، حتى ما بدي طول عليكم بالفيديو. اوكي، هلا راح احط الخميرة. بلشت تطلع هيك، بلشت تتفور شوي مثل ما عمكم شايفين. بسم الله مثل ما بيقول ابو مالك. كمان بخلطهم شوي مع الخميرة بالاول لحتى الكل تلحقهم خميرة. وهلأ بدي زيد الحليب. فالحليب بزيده شوي شوي لحتى ما كتير يعني تطلع مريئة كتير، بعدين اضطر اني زيد طحين مثل ما بعمل بالعادة. بس طبعا ما تتلبكوا، لا تخافوا اذا زاد اذا طلعت بدها طحين ترجعوا بتزيدوا لها، ما في مشكل. واذا طلعت ناشفة بتزيدوا حليب، وهكذا. نحاول نقلبها من تحت لفوق مشان ما يضل الطحين تحت. يعني تقريبا حطيت لي انا هلا شي كاسة وربع حليب، وكنت حاطة كاسة الخميرة فيها تقريبا كاسة مي، يعني أخذوا لهم شي كاستين مي. ما بعرف ليش صغرت هذا الكونتينر، كان ممكن أحطه بواحد أكبر، بس ما في مشكل. رجعنا لكم بعد ما عجنتها مدة 8 ل 10 دقايق. طبعا مثل ما شايفين ما بتطلع هيك ملسة مثل عجينة الخبز، لأنه فيها سكر وفيها بهارات وشو اسمها هي وزبدة كتير، بتطلع تقيلة بس ريحتها كتير حلوة وطعمتها كتير طيبة. هلأ رح غطيها بكيس نايلون، كيس خبز نظيف، وخليها ترتاح من 4 ل 6 ساعات. إذا كمان عملتوها المسا وخليتوها اوفر نايت كمان بيكون أحسن، بس يلي ما عنده وقت على السريع. ماشي، هي رجعنا مرة تانية لفرجيكم العجينة شلون طلعت. طبعا مثل ما قلت لكم بالأول إنه هي ما بتنفش كتير لأنه عجينة تقيلة، بس طلعت شوي أكتر وهيك وصارت خفيفة أكتر شوي من الأول. بدي بلش أقطعها وأعملها أشكال مشان نحضرها للخبز. بنخبزها على فرن حرارته 450 فahrenheit، يعني تقريبا شي 200 درجة مئوية، يمكن حوالي هيك شي. هلا رح فرجيكم لفة الكعكة اللي بيحبها أبو مالك. هذا الحبل نحاول نطوله قد ما بنقدر. العجينة مثل ما شايفين كتير ظريفة وعم تمد معنا. بنمسكها بالنص، هاي طلعت الكعكة. الكعكات أول شي بنحطهم برف الوسطاني من الفرن، وبخليهم بشق عليهم بعد شي 5 دقايق. إذا ببلشوا هيك يصير لونهم زهري شوي
بنقلهم على الرف اللي فوق حتى يتأمروا من فوق، وأول ما بيصيروا من فوق بلشوا كمان يظهر لونهم يغمق شوي، ما بخليهم يغمقوا كتير، بقيمهم من الفرن. وهي رجعنا لكم بالنتيجة النهائية للعكات. خلصوا طبعا ولا وحدة بتشبه الثانية، بس كلهم طعمتهم طيبين، وإن شاء الله كل سنة وإنتم سالمين وينعاد عليكم بالصحة جميعا وعائلاتكم. الله يعطيك العافية يا دكتورة وداد، والله شيء بياخذ العقل. الريحة وصلت لعنا لهون، شيء طيب جدا، وكل عام وانتم بخير كمان، وانتي وزوجك وعيلتك كلكم سالمين وغانمين. ان شاء الله تعجبكم هالحلقة، تدعوا لي للدكتورة وداد وتدعوا لي. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.